السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم المهندس عبد الرحمن بكر من شركة ايفن ديزاين. النهارده من موقعنا في السخنة، في منطقة اسمها الزعفران بالتحديد يعني. طبعا احنا جينا النهارده عشان نصور استلام الكهرباء واستلام السباكة، وبرضه في نفس الوقت الجبسن بورد نديله الأسس بتاعته. طبعا احنا معانا مشرفين شغالين بيباشروا العمل يوميا، ولكن انا باجي برضه بنستلم الشغل كل يومين 3 والّا حاجة، بنبُص على الشغل برضه عشان نطمن على كل حاجة بنفسنا يعني. فدلوقتي طبعًا إحنا معانا هنا، أنتم أكيد شُفتوا فيديو استلام الموقع كان عامل إزاي، وفيديو برضه التكسير والكلام ده. كل ده طبعًا بيمُر بمراحل على الصفحة عندنا، أي موقع بيمُر بجميع المراحل اللي أنا باحكيها دي، فجميع الفيديوهات بتكون موجودة. طبعًا النهارده هيبقى في فيديو بتاع استلام الكهربا، زي ما أنتم شايفين في كام نقطة وكام ملحوظة في الموقع هنا عندنا هنقولها لاستلام الكهربا، والتعديلات برضه قبل ما نعمل مرمّات المحارة عشان نقول على كل التعديلات. طبعًا إحنا معانا اللوح بتاعتنا كلّها، لوح الكهربا ولوح السباكة والكلام ده كلّه بنمشي عليه وبنعدّل عليه وبندّي الorder للصناعية عشان يشتغلوا عليه يعني. تمام. إحنا طبعًا جينا هنا بعد ما شُفنا التصميم، طبعًا إحنا هنزوّد في علبتين هنا برضه، عايز زيادة احتياطي. هو طبعًا ده معمول على أساس التصميم بالضبط، ولكن إحنا هنزوّد برضه علبتين هنا احتياطي يعني. تمام. برضه في هنا زي ما أنتم شايفين كده، إحنا بنشتغل الجبسن بورد بتاعنا زي ما أنتم شايفين على الليزر عشان نستلم برضه بالليزر، نستلم السقوط كلّه يبقى نفس السقوط معانا يعني. ده من ضمن الحاجات في الجبسن بورد. وبرضه في كام ملحوظة مهمة برضه هاقولها في موضوع الكهربا، ولكن دي حاجة لفتت انتباهي، فحبيت أقولها لحضراتكم يعني، إن هي استلام الجبسن بورد أو شغل الجبسن بورد لازم يكون بالليزر زي ما أنتم شايفين. نرجع بقى لموضوع الكهربا تاني. تمام. طبعًا الكهربا هنا زي ما أنتم شايفين كلّها متدارية، فأنا مش هاشرح حاجة هنا، ممكن نشرح إحنا فوق، ولكن إحنا عندنا هنا في reception كبير، وطبعًا هتشوفوا التصميم دلوقتي زي ما موجود دلوقتي قدّامكم. reception كبير، وفي طبعًا هنا في سُفرة عشان المطبخ اللي ورانا، في طبعًا هنا partition في المكان ده، والمكان ده هيتقفل خالص، وده هيبقى فيه تكاليف زي ما أنتم شايفين التصميم بالضبط كده دلوقتي. حاجة برضه اللي أنا حابب إن أنا أنوّه عليها، حاجة مهمة جدًا، جدًا. عندنا هنا في خرطومين، في خرطوم data وفي خرطوم كهربا. ما ينفعش إن أنا أمشّي الdata مع الكهربا، لأن زي ما أنتم شايفين كده الكهربا ماشية في خرطوم لوحدها، والdata ماشية في خرطوم، اللي هي سلك الدِش وسلك الإنترنت اللي هو الdata، يبقى اللي هي التيار الخفيف في خرطوم، والتيار التقيل في خرطوم تاني يعني. تمام. نيجي هنا برضه لموضوع السباكة بتاعتنا. تمام. عندنا هنا في سباكة المطبخ زي ما أنتم شايفين. طبعًا إحنا عزلنا واختبرنا العزل والأمور تمام الحمد لله، وبرضه الكبس اختبرنا الكبس، الأمور تمام الحمد لله. طيب طبعًا إحنا عندنا دلوقتي في السباكة هنا دي غسالة. تمام. وبعدين في الحوض جنبيه الفلتر على طول بالبريزة بتاعته، وكل غسالة ليها البريزة بتاعتها. تمام. أمّا بالنسبة للغسالة الأخيرة دي غسالة الأطباق، برضه ليها البريزة بتاعتها، وفي عندنا السخان موجود زي ما أنتم شايفين هناك. تمام. طبعًا البرايز زي ما أنتم شايفين كلّها على ارتفاع 120 عشان الرخامة، وبرضه عندنا زي ما أنتم شايفين العزل إحنا اختبرناه خلاص وكل الأمور تمام. عندنا طبعًا البرايز بتبقى عالية على 120، وفي مخرج أكيد معمول للناس اللي بتنساه، المخرج ده بيتعمل الLED اللي بيكون تحت الوحدة العلوية. عندنا طبعًا في مخرج الجبسن بورد موجود فوق، وفي كشاف الطوارئ برضه موجود معانا. يبقى كده إحنا المطبخ بتاعنا أموره تمام يعني. لو جينا دخلنا طبعًا على الحمام اللي موجود تحت، ده حمام الرئيسي. فالحمام الرئيسي طبعًا عندنا هنا الحوض في السنتر بالضبط. تمام. وبعدين عندنا الشاور زي ما أنتم شايفين، الشاور في السنتر بالضبط، والحيطة دي معمولة عشان نعمل فيها أرفف زي ما أنتم شايفين في التصميم دلوقتي بالضبط. طبعًا السباكة بتاعتنا زي ما أنتم شايفين بنحافظ عليها بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. عندنا طبعًا التواليت في السنتر بالضبط، وفي هنا برضه لسه هنفحر هنا تجويف كده عشان نبين فيه الإنارة بتاعتنا يعني. تمام. لو طلعنا فوق بقى دلوقتي، طبعًا إحنا عندنا في غرفة هنا برضه مأسس لها كهربتها وكل حاجة، بس عشان الدنيا النور مش واضح، فإحنا هاشرحها بعدين إن شاء الله بإذن الله. عندنا طبعًا أباليك على السلم زي ما أنتم شايفين تصميم السلم دلوقتي، الأباليك اللي موجودة على السلم، وإحنا شِلنا طبعًا الرخام اللي كان موجود قديم عشان نعمل رخام جديد على التصميم بتاعنا. طبعًا عندنا في الوش كده عندنا هنا اللوحة الرئيسية ولوحة المعلومات زي ما أنتم شايفين. لوحة المعلومات بيكون لها تمديدات بعيدة خالص عن لوحة الكهربا. في عندنا هنا شكل زي ما أنتم شايفينه في التصميم دلوقتي، الشكل ده لسه هنعمل له الجبسن بورد كله، وننزله الجبسن بورد بتاعه، ونطلع بالسكوريت ونعمل المباني. والمباني طبعا هتتجلد بالرخام بتاعنا، والرخام وتحت الشجرة هيكون في الزلط اللي هو الديكور
بتاعنا يعني. عندنا هنا طبعا زي ما انتم عارفين وزي ما شفتوا في فيديو الاستلام، في غرفه اطفال، في هنا غرفه ماستر. تمام، ندخل بالغرف دي. تمام، زي ما انتم شايفين لو دخلنا هنا هتلاقوا فيه طبعا تمديدات للتكييف بتاعنا، وسواء صرف او تمديدات كهرباء. وعندنا الشاشه بتاعتنا، وده كابل الاتش دي للكهرباء اللي نازل تحت. وزي ما انتم عارفين ان الداتا ما بتخرجش، ما بتمشيش مع الكهرباء زي ما انتم شايفين. تمام، عندنا طبعا في هنا مخرج، الحيطه دي كلها متجلده، ده غرفه الماستر، فالحيطه دي كلها متجلده، فعندنا مخرج هنا للخشب عشان الكهرباء بتاعتنا. تمام، وطبعا الاناره الرئيسيه ومخرج جبسون بورد وكشاف الطوارئ والبريزه اللي تحت، كل ده الشغل بتاعنا الطبيعي يعني. لو دخلنا على الغرفه الثانيه، فاحنا عندنا في الغرفه دي طبعا في سريرين. طبعا كل سرير يبقى جنبيه الخدمات بتاعته. فعندنا ديفيتير برضو موجود، وبرضو في هنا بريزه دي موجوده عشان المخرج لو في ابليك او في حاجه زي كده. عندنا هنا موجود برضو تأسيس التكييف، وعندنا الصرف بتاع التكييف برضو. تمام، وزي ما انتم شايفين كده هنا سلك الدش جاي من خرطوم لوحده، يعني التيار الخفيف بيبقى في خرطوم لوحده، والإنارة الرئيسية وكشاف الطوارئ والبريزة اللي تحت، وبرضو مخرج الجبسون بورد. تمام، طبعا حاجه مهمه جدا هنا برضو، احنا بنعمل ديفيتير للسلم، هنعمل ديفيتير للسلم عشان اللي طالع من السلم يفتح النور ويجي هنا يقفل النور بتاع السلم. نكمل برضو الغرفه الاخيره، غرفه الاطفال اللي معانا الاخيره هنا، نفس القصه بالظبط. عندنا برضو هيبقى في سرير هنا وفي سرير هنا، وطبعا في مدخل هنا عملناه مخزن كده للكتب او الهدوم والكلام ده كله. في هنا طبعا البريزه دي بتاعه المدخل اللي جوه. وعندنا تاسيس التكييف زي ما انتم شايفين، فريون وصرف. وعندنا برضو الشغل بتاعنا الطبيعي اللي هو عندنا كشاف الطوارئ والبرايز والاناره. وطبعا خدمات الشاشه موجوده، زي ما احنا اتفقنا ان الحاجه بتيجي في خرطوم لوحدها بعيد عن الكهرباء. تمام، لو جينا دخلنا في موضوع السباكه هنا، فانت هتشوفوا تصميم السلم ده موجود دلوقتي. فاحنا عندنا هنا 2 حوض في السنتر بالظبط. تمام، وعندنا المباني دي هيبقى فيها ارفف، وبرده مخرجين مخارج الكهرباء بتاعتنا. فعندنا تاسيس هنا هنا تواليت، وفي بيديه جنبه، البيديه في النص والتواليت في النص. وبرده عندنا في هنا شاور كابين. تمام، موجوده هنا برده التاسيس زي ما انتم شايفين. السباكه بتاعتنا بتبقى منظمه ومنسقه، وفي نفس الوقت بتكون معزوله كويس. عندنا طبعا في هنا قبل ما ننسى في هنا السخان بتاعنا، والبرايز بتاعتنا برده بتكون موجوده معانا. طبعا اخر حمام، فاحنا عندنا هنا الحمام الثاني. عندنا طبعا الحيطه دي فيها ليد زي ما انتم شايفين كده في التصميم دلوقتي. وعندنا هنا الحوض في النص، وفي برده الكابن سوري التواليت موجوده هنا في النص بالظبط، برده بالبرايز بتاعتها. تمام، وعندنا في هنا شاور برده موجود. الشاور ده برده 90 سم، والتأسيس بتاعه يكون في النص بالظبط. طبعا انا حبيت انهي الفيديو في الخلفيه الرائعه اللي ورانا دي. فاحنا طبعا النهارده استلمنا الكهرباء، وفي تعديلات بسيطه برده بنعملها، وفي اضافات بنعملها، وبرده استلمنا السباكه، كل حاجه على ما يرام. طبعا زي ما انتم شايفين كل حاجه العميل، لان احنا طبعا بنشتغل بنسبه اشراف، وفي نفس الوقت الحاجه دي امانه، بتبقى امانه عندنا. فزي ما انتم شايفين بالظبط كده، الحاجه بتكون موجوده في مكانها اللي بناخده. احنا خلصنا كهرباء وخلصنا سباكه، وكل الكلام ده باقي مننا. فبرضه بنيجي نسلمها للعميل بالورق بالفاتوره عشان يبقى مطمن، يعني كل الحاجه دي زياده، ولكن العميل هيستلمها مننا ان شاء الله بالفاتوره ان شاء الله. استنوا شوفوا الفيديوهات اللي جايه بعد كده، واستنوا شوفوا ان شاء الله اللي جاي هيكون احسن. وتابعوا كل فيديوهات الشاليه هنا، هتكون موجوده على قناه اليوتيوب، هتكون موجوده على الفيسبوك، سواء كان ريلزات او انستا، كل ده موجود بالترتيب. والفيديو اللي هيبقى جاي بعد كده اللي هي المرحله الثانيه، اللي هي هتبقى السيراميك والجبسون بورد باذن الله. اشوفكم على خير، في امان الله.